بعد السخانه الكبيرة في لوبومباتشي، باردة الدنيا هوني في تونس. بارد. عالم اخر برد. بارد هكا استانسنا عاد توا، برد سخانه. Plus important ان شاء الله يتعدى entraînement باهي وماتش باهي. كيفاش تشوف توا اللي خارجين من عند جمعية كبيرة باش تلقاو جمعية اخرى كبيرة و surtout مجروحه، معناها كيفاش تشوف ال partie تاع نهار الاحد؟ والله كي تجي تشوف تو يعني الناس كل قراب لبعضنا في الترتيب، الناس كل مجروحين، يعني الناس كل نحاربوا. Surtout خاسرين دربي وجمهور يستنى فيهم. صحيح، الناس كل كيما قلت لك نحاربوا على 3 points، اللي باش يكون حاضر واللي باش يربح ال duel هو اللي باش يروح ب 3 points. يعيشك يا فخر.